أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا. ثم بدأ جل وعلا بالأم فقال: حملته أمه كرها ووضعته كرها. وهذا يعني أن الأم لها ما ليس للوالد. يا يمه من جيتك وطالب منك الغفران، أقبل قاعة قدامك وأغسلها بدمعاتي. يا يمه كل ما فيني ناديلك أنا ندمان، طلبتك قولي سامحتك ورد الوجه بسماتي. من العجائب ذكر بعض المفسرين لما ذكروا دعاء موسى عليه السلام على فرعون لما قال: ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم. قال الله: قد أجيبت دعوتكما، دعوتك أنت يا موسى وهارون عليهما السلام. يقول بعض المفسرين: ولم يستجب الله تعالى الدعاء ويراه موسى إلا بعد 40 سنة. لماذا؟ قالوا: لأن فرعون كان له أم هو بها بار. أبقى أنا ولدك يما أنا جيتك أحب يدك، ومهما يكون الذنب أبقى أنا ولدك، أبقى أنا ولدك يما أنا جيتك أحب يدك، ومهما طلع قلبه وجيبه، وإذا جبت لي القلب لك فلوس وجواهر ودرر. راح الولد أمه نايمة ذبحها، طلع قلبها يبي فلوس. كم واحد ضحى بأمه عشان تجارته، كم واحد ضحى بأمه عشان الدنيا. خذ القلب وقاعد يركض مستانس الولد، وهو يركض تعثر طاح كان يطيح القلب من ايده. القلب لما طاح تكلم قال: ولدي حبيبي، هل أصابك من ضرر؟ هل أصابك من ضرر؟ القلب لحن خايف على الولد انه طاح وتأذى. الولد من شدة الغضب ومن شدة الحزن أخذ الخنجر ليطعن نفسه. فقال القلب قال لا تذبح قلبي مرتين، ذبحته مرة لا تذبحه مرة ثانية. أغرم بنقوده كيما ينال به الوطر، أغرى امرؤ يوما غلاما جاهلا بنقوده كيما ينال به الوطر. قال: ائتني بفؤاد أمك يا فتى، ولك الجواهر والدراهم والدرر. قال: ائتني بفؤاد أمك يا فتى، ولك الجواهر والدراهم والدرر. فمضى وأغرس خنجرا في صدرها، والقلب أخرجه وعاد على من قلت وقولك الحق، وبالوالدين إحسانا.